زمايلي كنا ماشيين انا وصاحبتي في امان الله، ومعاه العصاية، صاحبتي معاها العصاية اللي هي بتحمينا من اي شر، من شر الساحرة الشريرة. ورحنا مشينا في قاع البحار، مشينا كتير. بعد كده قابلنا حوض كبير، خفنا منه، طلعنا نجري في المية لغاية ما وصلنا لشاطئ البحر. شاطئ البحر كله كان جميل من بره، يا سلام عليه وعلى جماله وعلى اللي هو بره البحر كمان حاجة جميلة. بعد ما طلعنا على شط المية من فوق، دخلنا المية تاني، وبعد كده لقيت واحدة صاحبتي في المية، جت معانا بصاحبتنا، وقعدنا نلف في قاع البحار كله، وكنا مبسوطين وسعدة، وكان بالنسبة لنا عيد. قعدنا نلعب ونضرب في بعض كده، بنهزر مع بعضينا، وقعدنا نروح حتى كنا بنغوط تحت في المية. وبعد كده فرحنا، وكان يوم سعيد، يوم سعيد. وكنا بنلعب، وفجأة لقينا صاحبتنا الرابعة. كنا 3 وبقينا صاحبتنا الرابعة. ياه، كان يوم جميل جدا، كلنا كنا مبسوطين وفرحانين، وكل أحلامنا بتتحقق، وعمالين نجري ونلعب ونزقطة. وكان يوم حلو في حياتنا، ونزلنا وغوطنا. ياه، يوم جميل، يوم منعش. اما اروح بقى انا وزمايلي بقى نتمشى شوية، ممكن الاقي حاجة تبسطني اكتر. يلا باي، قصتنا